يابا السلام عليكم، شلونكم الشباب الغوالي؟ اليوم غربة هواي شباب. هذا واحد شباب، هذا واحد غريب شباب، كمشنا واحد بس هذا واحد غريب شباب. اليوم غربة هواي شباب، اليوم غربة هواي، الله شاهد. هذا واحد يترنق مشين وين شباب ما ادري، راح يخبط على الحاي على الداير. هذا شباب خبط واحد، شباب خبط واحد، هذا شباب، شباب راح يحط هذا شباب خابط طيوري. هذا شباب هذا هذا شباب هذا حط شباب، حط هذا شباب، حط هذا شباب، حط شباب، حط هذا شباب. شوفوا شباب هذاك الطير شباب، هذا احسكم اياه، هذا الطير هذا حطه يعني وصدنا هم احمر هناك شباب. شباب راح احط ابوبه، هاي لكم شباب ولعيون المتابعين، راح احط ابوبه شباب. شباب هذا الطير هذا شباب، خلينا لكم شبكة ان شاء الله شباب. يلا طب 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 طبعا حمامات، طبعا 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 هذا يعني الصيد اليوم واحد شباب، هذا طب شباب، طب طب يلا بعد عمك، طب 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 هذا شباب، وش هالشباب معي هذا شباب. طب شوفوا شباب هذا وقت واحد هناك شباب، خلينا نطير لان بعد اكو غربه شباب، خلينا نطيرها هسه. اسوي لكم شباب تصوير واحد. هذا واحد يجي شباب، شوفوا شباب ذاك واحد راح. اليوم شباب اثنين كمشنا شباب، هذاك راح وين راح؟ هذا لممتور هذا شباب راح. انا شباب كنت جاي منه ما اجي منه شباب، حتى طول تعبان اليوم شباب. هيك راح شباب، مدري وين راح شباب. اليوم كمشنا اثنين شباب. هذا الفحل شباب، شوفوه هذا الفحل شباب، هذا الفحل، هذا الفحل. خلينا نركب قاعد منه ما حد يشوفه. تعال هنا، هذا شباب الفحل، هذا الفحل شباب، هذا فحل. وهاي وليش طيره، وليش طيره، خلينا نجليه مدري شنو شباب، راح لكم اياه. تحياتنا لاخوتنا ربعنا. اليوم شباب اليوم اثنين الصيد، الله شاهد شلون جيت من الشغل وطيرت الطيور. هذا شباب الثاني، هذا الثاني راح لكم اياه شباب. هذا الثاني شنو هذا شباب؟ خنجرلي ما ادري شنو هذا شباب. لعيون الابطال الغوالي، تحياتنا لكم شباب، وتحياتنا للمشاهدين اللي يعلقوني يشاركوني، تحياتنا لكم شباب. اليوم اثنين كمشنا احمر، وهذا ما اعرفه شباب، خنجرلي بخاري ما ادري شنو شباب. تحياتنا لكم الغوالي اللي يشاهدونا اللي يعلقونا، ربعنا اخوتنا الله يحفظكم ان شاء الله. جاء هذا محمد اليوم هو بيها. تحياتنا لكم غوالي، ان شاء الله انتم زينين واحنا زينين. انا حاطتهم لاني حاطن، خلنا نطفر هني تعبان الطيور. تحياتنا لربعتنا ربعنا اخونا، ان شاء الله انتم زينين واحنا زينين. هاي تجي تطير ما ادري الشباب، حطنا هني، حطنا هني الاربعه. ايه صدق فوق، هاي حط الطيور، حط شباب. هواء عالي اليوم، هواء عالي، هواء عالي، هواء عالي. واليوم صدنا اثنين شباب. اثنين صدمة. هم راح القاهن تصوير واحد شباب. هاي حطن ذني كم وحدة. حطن تعبت الطيور شباب. بعد اثنين ما حطن، هذا واحد، هذا واحد شباب. حطن جوا الطيارة. كمشنا اثنين شباب، واحد هناك وواحد هناك. تحياتنا لكم.